وهم في حفلة عند حمام السباحة، كانت البنت خلاص هتقلع هدومها علشان تنط في المية، لكن فجأة خدت بالها إن المية بتتجمد بسرعة مرعبة. جيسيكا حست إن في حاجة غلط وصرخت بأعلى صوتها لأصحابها اطلعوا من البسين حالا، بس اللي كانوا جوه ليزا وريان كانوا مستمتعين باللعب وما سمعوش حاجة. لما لفوا وشهم حسوا بحاجة مش طبيعية وشافوا المنظر المرعب بعينهم، المية حرفيا بتتحول لطبق تلج تجري وراهم. خافوا على حياتهم وفضلوا يعوموا بأقصى سرعة ناحية حافة البسين، بس التلج كان أسرع منهم وفي لحظة التجمد لحقهم. ليزا كانت أقرب للحافة وقدرت ترعد في آخر ثانية قبل ما تلج يوصل لها، لكن ريان ما كانش محظوظ زيها، رجله اتجمدت تماما واتثبتت في مكانها. فضل يشد نفسه بكل قوته بس ما فيش فايدة. ولحسن الحظ كارل كان عنده رد فعل سريع، جاب أداة كانت قريبة منه وبدأ يكسر تلج علشان يحرر رجله. وبعد محاولات الحمد لله ريان قدر يخرج وقالوا خلاص الخطر عدى. لكن فجأة وقبل ما كارل يطلع من البسين حصل شيء أغرب، في لمح البصر جسمه كله اتجمد وبقى تمثال تلج متجمد بالكامل. ريان اتجنن عليه وما ضيعش وقت وجاب قلم وبدأ يعمل بيه فتحات في تلج علشان كارل يعرف يتنفس، وبعدها بسرعة حقنه بالسوريوم خاص، ومع الحرارة التلج بدأ يتمدد ويتشرخ، وفي الآخر كارل خرج من الكارثة حي بالعافية.